المغرب راهي قوة عالمية dans tous les domaines، مخاخ في ال football. هي tranquille، ما تكذبوش على الناس. ال football رجعوه لماليه، راكو هلكتوا ال football في الجزائر. اللاعبين تاوعو يلعبوا في البارسا، يلعبوا في الريال، باش يلعبوا في المنتخب. ما عندناش احنا منتخب. صح، لا بصح اسمح لي، même هاد اللاعبين حنا نحكوا par rapport الجزائر. الحق joueur niveau six، شفنا championnat يا اخي، شفتوا دوكا تحبوا نكذبوا، شفتوا championnat niveau ما كاش، niveau ما كاش، dépense des milliards وال niveau حابط. حنا رانا نشوفوا في المنتخب الوطني كاين لاعبين ماهمش كاع يلعبوا، ما راهمش يبرزوا، وراهم في القائمه. اساسيين، صح. ما تقوليش العلم، ما تقوليش العلم، قول لي هاد الناس يروحوا ils se forment، ما لعبوش football، ما دخلوا يجوزوا des formations pour être في ال football، خاطرش يخليهم خيروا يخيروا ال football. لا لا، كاين اللي ماشي في ال football قراو في ال football. ايه، واش غادي نقول لك؟ المشكل كاين اللي دار. ماذا بك ما تزيدش تقول العلم، ما تقولش كلمة العلم. رونالدينيو ماشي العلم اللي رجع.